عم يقولوا إنه عم يستقبل السوريين يعطوني إقامات لكن أضبط أموري وبعمل الشمل لأهلي. بس الطريق خطر، جوز نطلع بالبحر مثل ما عم نشوف بالتلفزيونات. سيدي ما بصير غير كب والله. الله ييسر لك. صح صرت بالماني وكل شيء مفكريني، بس ما برحمة رابك يا سوية. اشتغلت لأهلي ولحارتي، مثل الصباح كانت أمي تعمل لي قهوة دايزة. أمي شو اشتقت لك يا أمي، رح أتصل فيكي بس إن شاء الله